سوريا، فلسطين، ماشي مبروك عليكم، خاطش درتوا عفسه ماشي رياضيه. تونس، وصلتوا للدار ولا مازال؟ قلت لك انني معاكم توانسه، بصح الله غالب حشاوها لكم. هذو هما عرب اسيا، هذو هما عرب اسيا. فلسطين وسوريا لعبوا كيما النمسا والالمان في 82، الى تشفاو لهم في 82. هكا قلت لك l'Europe فايتينا ب 20 سنة ولا ب 30 سنه. واش داروا الالمان والنمسا في 82، عاودت درتوا فلسطين اليوم. المهم توانسة وصلتوا بخير، لاباس، مطار بورقيبه. واش غنقول لكم ثاني؟ هم défilaو مع بعضهم بعض، défilaو فرحانين بال quart de finale سوريا وفلسطين. حنا سليماني كي دينا Coupe d'Afrique ما فرحش هكا، قسما بالله يا خوتي، والله العظيم. محرز كي دا Champions League فات عليها direct، شغل ما مش عارف واش يقولوا لهذاك، vase في الدار. هذا quart de finale برك، عرب اسيا. دوك نجيبها موراكم، مادام درتوا هذا الكل التوانسة نجيبها موراكم، خاطر غدوه من غدوه ديروه لنا لينا. احنا ما كاش كيف، احنا السقله، يعني احنا الجزائر السقله gauche droite. المهم اني حاب السقله انا دوكا مع سيلتا فيغو، خاطر بورخا اغليسياس هذاك دوكا دار assist، بيدري ما يديروش. باش تفهم، ماشي نقول لكم بيدري ما يعرفش يلعب، انا نقول لكم بورخا اغليسياس يولي بيدري contre البارسا والريال، ومازال ما دخلش لو سيلسو، ومازال ما دخلش ياغو اسباس. يعني رانا نلعبوا مع السكان الاصليين تاع الليغا. المهم سوريا، فلسطين، ماشي مبروك عليكم، خاطش درتوا عفسه ماشي رياضية وقاعدين تلعبوا بيناتكم بالون، وماشي هذه هي الروح الرياضية. و